السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش اخباركم؟ هانين؟ كلشي بخير؟ صباحكم مبروك، نهاركم مبروك. اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ اليوم بغيت ندير زعلوك، بغيت نشارككم مع خوتي وخواتاتي. انا قرطت الدنجال، غسلته ودرت فيه الملحة وشوية الخل ودرتو دوابر هكا، شلطت عليه الفلفله حلوه. ودابا غنزيد عليه بصله مشلضه، مطيشه هي قطعتها، الثومه ها هي، وقزبر ومعدنوس، والعطريه ها هي، والزيت. بسم الله على بركة الله. غادي نشرب البصله بحال هكا. هاد الدنجال اللي درنا الطريقة ديال الزعلوك في الطاجين كيجي لذيذ وكيجي بنين وكيجي خاثر وزوين وكيجي تبارك الله زوين، ما نقولش لكم كي كيجي. نكمل البصله ديالي بحال هكا نشلضها هكا، كتذوب مع الدنجال وداكشي كتذوب، واخا تبقى شوية غليظة ماشي مشكل. هانتوما كيجي لذيذ زعلوك، كيجي واعر في الطاجين. مطيشه هي قطعتها حتى هي كندير ليها بحال هكا نشلضها. انا كملت مطيشه تشلاض، شلطتها هانتوما شوفوا. غنزيد الثومه حتى هي مقطعه هي طريفات بحال هكا، حتى هي كتذوب مع الدنجال ما كتبقاش. هانتوما انا كملت الثومه ديالي، غنزيد عليها القزبر ومعدنوس ها هو قطعته. ما نقولش لكم واحد الزعلوك كيفاش كيجي. التوابل، الخرقوم، عرق، سكينجبير، الابزار، الكمون، التحميره، الملحة. هانتوما كنزيد عليها الزيت. بسم الله. صافي كنديرو دابا بحال هكا، كنغطيه وكنردو دابا يتشحر مزيان، نسد عليه ونخليه يتشحر مزيان حتى يتلبى مزيان وبعد يطيب. غنقدمو معاكم بالصحة والراحة. هانتوما المشاهدين، ها الطاجين ديالنا بالزعلوك ها هو وجد. هانتوما مشاهيتكم فيه، شوفوا تبارك الله، شوفوا كيفاش كيجي، جا معلك تبارك الله، جا معلك ولذيذ. جربوا الطريقة ديال الطاجين كيجي واعر بزاف بزاف الصراحة. ورافقنا مع بطاطا والروز وخيزو شليضه، ورافقنا مع شليضه والخيار والماينيضه، وغدانا بسيط وبالصحه والراحة وبصحه غداكم نتومايا. وشكرا والله يخطيكم وتبارك الله عليكم، وعواشر مبروكه وعيد مبروك، وتعيدوا وتعاودوا كل عام وانتم بخير وتبارك الله عليكم. وكنشكركم بزاف اللي كيدعموني واللي كي داخلين عندي وتي كتبوا لي commentaire زوين وكيشاركوا معايا، كنشكركم ولا لا يخطيكم وتبارك الله عليكم، والله يعطيكم الصحة وطولة العمر ولا لا يخطيكم. وبسلامه عليكم، وبسلامه عليكم، ولا فيديو جديد ان شاء الله يا ربي ونتلاقاو، وتبارك الله عليكم وبسلامه، bye bye.